مرحبا بكم، مرحبا بكم في الدار عندنا. واخيرا ساليت. نقول لك كي جاكم الفراش. هذا هو القبص اللي صبغت، اللي déjà partagيت معكم. كي جاتكم الدار، كي جاكم ال canapé، فرشت داكشي خفيف وظريف. بغيت ندير داكشي رومي، على اساس كنت بغيت ندير هنايا صاله بلديه، كانت غادي تجيني هكا طويلة وندير لها canapé table، mais قلت تبقى هكا خفيفة. انا وراجلي قلنا هكا تكون خفيفة رومية، ومن بعد ان شاء الله غندير الصاله بلديه. كي جاوكم هاد les tableaux، هاد ال rideau عجبني غزال تبارك الله. جا راني وريتكم من خديتو ال magasin. كي جاكم هاد les tables، خديت تقريبا هادشي كامل من كيتيا، table basse مع tapis salle à manger، ديك la table. كي جاكم papier peint. هاد la table غزال عجباتني مع الزجاج noir، صراحة كتجي classe. وباش عجبتني اكثر كتزيد تكبر، يعني الا كان عندنا الناس ممكن تجي طويلة، تجي زوينة. وهاد la miroir جات غزاله ديال اللي خديتها، كنت commandيتها من ال site. وخلاص ال vase جا غزال، عطا واحد le charme زوين. déjà وريتكم من خديت هادشي. هاد les stores كنصايبونا في بريكوزين، تنخليكم le lien. تبارك الله الدار جات موقع زوين، ما تقنطيش منها الصراحة، مفوجه الدار، خديتها شوكه. هذا البالكون عندي من هنايا حتى la cuisine كيمشي، عندي الباب هنا والباب في la cuisine حتى نوريكم. عندي déjà مشمشه. صراحة لقيت ديور اخرين هنايا لداخل باقل ثمن يعني وكبر من هذه، ولكن عجبتني هذه حيت شوكه وواحد الاطلاله هنايا زوينة، surtout بالليل تتكون زوينة وتتكون الاضاءة في الشارع، يعني الحمد لله عجبتني هاد الدار. حتى تقولوا لي كيفاش جا هادشي وكيفاش جا الفراش. ضرب الصراحة واحد التماره واحد الشهير طلع هنا هبط، كي ماشي مشكل. المهم هي ال résultat كانت زوينة. كي جاكم هاد petite décoration. Voilà هادي الطواليت حاشاكم. Coucou الشميعات، طابلوات زوينين هنايا. هذا ال douche même temps toilette هو. ضروري من الشميعات، كيعجبني الشمع. Voilà, et là c'est la cuisine. شوفوا كوزينتي. ما partagيتش معاكم المعينات منين خديتهم. خديت الصراحة شي حاجة زوينة، mais مازال ما خديتش كلشي، خديت شي حاجة. كافيتيريا زوينة pratique صغيرة، خديتها من بيم. ها المعينات ديالي. حتى ن partager معكم من بعد هادشي. ها نتوما قولوا ما حادقاش، هداك الشيء مرتب هو هذاك. قولوا لي زعما. Voilà، هذه خديتها inox، تجي زوينة صراحه، احسن من هذوك ديال البلاستيك، ما كيعجبونيش. هادو هما المعينات، اغلبية هاد المعينات خديتهم من بيم، من غير الكيسان والبرارد والصينيه ديالهم inox خديتهم من واحد المحل. Voilà، هذا هو الباب ديال البالكون الثاني، la cuisine. حتى هما درت les stores هنايا، خديتهم في ال noir تيبانو بحال gris، يعني جاو assortis مع هاد les placards، وحتى مع الثلاجة جاو نفس اللون. خديتهم jour nuit، يعني بالليل كنهبطوا هكا شوية على ود الجيران، الناس اللي en face معايا في العماره، يعني ممكن يشوفوا فاش نشعل الضو، mais بالنهار ما كيبان والو، حيت déjà في البالكون درت النص ديال الالومنيوم، يعني الزاج اللي ما كيبينش، درت النص. وخلاص، هادشي اللي تقديت من اسواق السلام هنا في قنيطره. وهذه هي النشيشيره ديالي، النشاره اللي كندير فيها الحويجات. انا صراحة كنطلع للسطح، mais parfois كندير شي حاجة انايا خفيفة. هنا بلاصة نحيدها وغندير واحد الطابله صغيرة مع كراسة ديالو. عندي شميشه كتضرب هنايا زوينة. دابا مع البرد الشمس داغي كتمشي، mais في الصيف تبقى الشميشه تكون نهار طويل. هاد الطله ديالي ديال البالكون الواد، وهذا هو الباب اللي كيدخل الصاله. Voilà. الكوزينة بعدا جات مضويه مفوهه، تعجبني الكوزينة تكون مفوهه. هذا la chambre، نشعلو les LED، دايرة les LED هنايا، ما غاديش يبان دابا مزيان، بالليل اللي تيبان. من بعد تديري ال couleur اللي بغيتي، تيجي زوين صراحة، كيبان باللي زوين. وهذه انا وحبينو. بالنسبة les rideaux هنا درتهم simples خفاف، mais من بعد عاد غادي ندير ريدوات اخرين ان شاء الله. كي جاكم هاد ال papier peint؟ جا غزال في ال marron، جا assorti مع le lit في الباج مع نفس la couleur ديال الماريو. وهاد المراية هادي غادي نديرها هنايا مع petite décoration هنا. وبالنسبة لهاد البيت مازال ما فرشتوش، كنوجد واحد هنايا جوج سدادر مع ال tapis، وندير واحد la télé صغيرة هنا تنفرشو ان شاء الله ون partager معكم. وهنا كاين واحد البالكون واحد اخر مع الدرجات، عندي شوكه جات دايرة هكا. هذه الدار، ومرحبا بكم، والله يسهل عليكم حتى نتوما، الله يسهل على البنات جميعا، الله يسهل عليكم جميعا، اللي تمنى شي حاجة الله يسهل عليه، الله يسهل عليكم بنات، نتوما ديروا ديوركم وتفرحوا بهم وتفرشوهم، الله يسهل على الجميع يا ربي. ودرت les spots هنايا، شوف هادو جاو غزالين بحال بانوا بحال الكيسان مقلوبين، حتى واحد المنظر زوين. الدار كاملة درتها les spots عفوا. دابا مع بالنهار ما غاديش يبانو. حتى تقولوا لي كيف جا هادشي. Et voilà البنات، كيفاش جاتكم الدار؟ حتى تخليو ليا في ال commentaire كيفاش جاتكم الدار، واللي جي عجباتو يدير ليا j'aime. وضروري تخليو لي ال commentaire، سواء عجبتكم سواء ما عجبتكمش، اولا اللي بغا ندير شي modification، شي حاجة ممكن تفيدوني اكثر، حتى تقولوا لي كيفاش جاكم الاختيار ديالنا وكيفاش جاكم ال décoration. صراحة درت فيه تماره شي شهر وانا طلع هبط طلع هبط. المهم الحمد لله هي واحد ال résultat كانت زوينه. والعقبه لكم البنات، العقبة للجميع اللي كيتمنى شي حاجه، الله يسهل عليه، الله يسهل على جميع البنات ان شاء الله يديروا ديورهم ويفرشوهم ويفرحوا بهم، الله يسهل عليكم جميعا. Et voilà، ما نطولش عليكم، ما تنساوش les likes و les commentaires. يلا merci beaucoup، مرحبا بكم، نخليكم.